خمسة علينا من العين. هو الشوك تخميس. خمسة بالكفي. اخبار الحفلة ايه؟ كانت خبوطة على الآخر. انا مش عاوز حفلة، انا عاوز انزل معاك في اي نحتية. بالله عليكم النبي ابني سراق في المدرسة. انت عارف ابنك عنده ايه ومحتاج ليه؟ العملية عندكم هنا تكلف قد ايه تقريبا؟ خلي بالك من الواد، راقبه كده. مش اسمك حمزة برضو؟ خير في ايه؟ لا كل خير. بيدلعوني بدراجون. دراجون؟ اركب الحنطور دراجون. مش شايف وشهم عامل ازاي؟ ده جسم راجل ووش حلوف. للش بغير. اهلا بيك في المملكة. انا ما بفكرش غير ان ازاي انقذ ابني اللي بيضيع مني قدام عيني. ما تخافش، يوسف ده ملاك، ده احنا كلنا بندعيله. طب الناس هنا كويسين؟ مش هبيع نفسي بفلوس. هناخد منه 10 اضعاف اكتر من اي زبون تاني. هو احنا كل ما اروح في حتة تعمل لنا مشاكل؟ الراجل الجدع ده عمل اكبر واجب معايا في الحياة. تعرف انك لما تكبر ابقى انا راجل عجوز، انت اللي هتاخد بالك مني. ممكن نفسي اشوف ماما. ابوك بيحبك وبيخاف عليك. خايفة عليا ليه؟ عشان انت جدع وطيب، تاخد بالك من ابنك. ربنا عالم، لو كنت خلفت واد ما كنتش احبه قد يوسف. هتعيش وهتبقى احسن من اي عيل في الدنيا كلها. مين شيطان وسوسلك وخلاك ترخصي نفسك بالشكل ده؟ ده ما اسموش روح، اسمه قهر وفقر. دول كلهم كلاب وناس كلاب يا غبية. ده غلبة قوي يا مريم. لا بس جدعان. هو واقف قدامك اهو بيقول لك حد الله بيننا وبين الحرام. المرة دي بكلمك ببقي، المرة الجاية هتكلم بايديا. تيجي نتجنن؟ تعالى نحلق عالزيرو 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 عالزيرو. ما تيجي نحلق عالزيرو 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 عالزيرو. احنا غلبة لكن نقدر في الكدر نبقى وفي المنظر، وقلوبنا ولا جن مصور، وحلمي يصعد تفسيره. اجمل اجمل كمان من اناكوندا، من طلباندا مهما عليك. طب انا عايز اشوف راجل يقرب من اوضه العمليات. قول لهم طول ما انت معايا ما تخافش. ما تيجي نحلق عالزيرو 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 عالزيرو.